بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه الغر الميامين فقد قال الله تعالى اقرأ باسم ربك الذي خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ألا إن الدنيا ملعون ما فيها إلا ذكر الله وما والاه وعالما أو متعلما أو كما قال عليه الصلاة والسلام سادة الأفاضل وأساتذة الأجلاء وزملائي في المدرسة إني أتحدث أمامكم شيئا عن العلم وأرجو منكم أن تصغوا آذانكم وتعملوا بالخير أيها الإخوة الكرام أول كلمة أنزلها الله تعالى في القرآن اقرأ ما قال ربنا جل وعلا جاهد ولم يقل صدق وبر بوالديك وابن مسجدا وإنما قال اقرأ لأن الذي يقرأ سيقرأ فضل بر الوالدين فيبر والديه الذي يقرأ سيقرأ فضل بناء المسجد فسوف يبني مسجدا الذي يقرأ سيقرأ فضيلة الجهاد وما وعد الله تعالى للمجاهد في سبيله بالنعمة والكرامة سيجاهد ويجد ما وعد له ربه والذي يقرأ سيقرأ فضل بر الوالدين فيبر والديه لذلك جعل الله تعالى هذا العلم مدخلا لأجل ضبط بقية العلوم ولأجل ضبط بقية المعاملات في ضوء العلم ولقد جعل الله تعالى العلم من الإيمان فكان أصل العلم هو اتباع الشريعة الإسلامية والتفقه في أوامر الله تعالى ونواهيه والعلم هو درع المسلم الذي يحميه من وساوس الشيطان ودرع المسلم في التصدي إلى فتن الدنيا وضلالته فامتن الله تعالى على الإنسان ولا سيما على المسلم بعلم القرآن والسنة ما لم يكن يعلم قال وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم فجعل الله تعالى أهل العلم مرجعا في جميع الأمور خصوصا في أمور الدينية لذلك شرف الله تعالى بأهل العلم بشهادته قرن شهادة أولي العلم بشهادته وشهادة الملائكة شهد الله أنه لا إله إلا هو وأولو العلم قائما بالقسط بدأ سبحانه وتعالى بنفسه وصنى بالملائكة وسلس بأهل العلم قال ابن عباس رضي الله تعالى عنه للعلماء درجات فوق المؤمنين ب700 درجة ما بين درجتين مسيرة 500 عام فهذا العلم يكون مفيدا إذا كان العالم يعلم أن الآخرة خير من الدنيا ويعلم أن ما جاء به رسول الله صلى الله عليه وسلم هو حق ويعمل به ويحافظ عليه ويعلم أن الصلوات الخمس فرض ويراعي المحافظة عليها ولا يهمل فيها ويعلم أن الجهاد حق ويعلم أن الصدق ينجي والكذب يهلك ويتخذ صدق نصب عينيه ويعلم أن بر الوالدين فرض ويصاحبهما معروفا ولا زال جاهدا في أمور الدين كلها أيها الإخوة نحن طلاب لنتعلم ابتغاء لوجه الله فإن تعلم علم الدين لله خشية وطلبه عبادة ومدارسته تسبيح
والبحث عنه جهاد، وتعليمه صدقة، وبذله لأهله قربة، وهو الأنيس في الوحدة والصاحب في الخلوة، والدليل على الدين، والنصير في السراء والضراء، والوزير عند الأخلاء، والقريب عند القرباء، هو منار سبيل الجنة. وأيضا يقول الشاعر: إن كنت تبغي المعالي فالعلم أهدى سبيلا، واظب عليه مجدا واطلبه دهرا طويلا. إن كنت تبغي المعالي فالعلم أهدى سبيلا، واظب عليه مجدا واطلبه دهرا طويلا. كن بالعلوم ولوعا ترقى المقام الجليلا، وأتعب النفس فيها تلقى الجزاء الجميلا. العلم للمجد باب يا من يروم الدخول، والحر للمجد يسعى ويسهر الليل طولا. لولا العلا ما سهرنا بالجد ليلا طويلا. وسأكتفي إن شاء الله على هذا. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. فواجب علينا أن نحاول في مرضاة الله ونقضي حياتنا في دار علوم السنة ودار علوم القرآن حتى فارقتنا الحياة. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله.